بسم الله الرحمن الرحيم. هل عندنا جهاز جنرال موبايل فاصل باور. الجهاز مع ضغط زرار الباور يسحب سحبة بسيطة جدا 2 ملي أمبير مع عدم وجود سخونة نهائيا. راح نجرب على الكاميرا الحرارية نشوف إذا يطلع العنصر المعطل. مثل ما احنا شايفين في حرارة بأيسي الباور. حاليا راح أغير ايسي باور.
نجرب الجهاز. حاليا الجهاز صار يشحن، نجربه بس. الجهاز اشتغل بس في عليه شفرة لصاحبه، طاط شغال، الحمد لله تم الإصلاح.